صباح الخير على الجميع. تمتم. اهلا. اذا مسوي له zoom شلون تبين؟ ابو علي حبيبي صوفي، نور الدنيا. الذهب يا بعد قلبي، امشي اليوم نوكلك ويانا بديت اليوم. اي امشي، امشي عازمك على غدا، امشي امشي معود خوان عايرك. تعال تعال. مارد مارد اوقف اوقف. مارد. bye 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 bye. لغوية لغوية هواي تلغون. يقول راح اليوم طبعا مصطفى عازمنا على غدا. إيه، عازمنا والله. وهسه ياخذنا للمطعم. وين عازمنا ابو الصوف؟ انا اريد بقرية دجله ودينا واغدينا. يجي ابو الصوف محمل اشكال والوان. تدرون على القميص بالدين؟ عاد براسك مصطفى، شو السالفة؟ هو تمن ولحم. مصطفى والله قد حكايتك مصطفى جبتنا. والله ممنون منك مصطفى، شكرا على الضيافة مصطفى. راح يتقبل بعد مصطفى ما يجيني. شكرا مصطفى، عم الله والديك، ممنون عم الله والديك. دجاجه تعال تعال تعال، يلا تعال غابتي تكيفين على باسم ابو المحشي. شوفوا طبعا اكلت هذا الماعون وخلته قباله على ليش عاد خليتي قبالي؟ انت كلتها هاي. والله ما احب هاي، والله ما احب، والله ما احب هاي. اكلي اكلي لا تستحين، طفيتها والله. انا الفرح للناس. تعبوني وقلقوني حرامات، بدا يوم بيوم، يعني واحد يقعد الصبح يقول يا الله ضاق ضاق لين عزمنا. ما شلون كيفت؟ اشوفها ليش تحب دجاج باسم ابو المحشي؟ ها ها لين تبيعوا الدجاجة. اكلوا بالعافية بالعافية. الله يعافيك. بالعافية مصطفى. شنو بعين العافية؟